طبعا المفاهيم والعقيدة والنفوس والفطرة لا تتغير عندما يظهر الإمام. بمعنى بعد الظهور ما هو المطلوب؟ مثلا الإيمان بعد الظهور، الإيمان مطلوب، نقول الآن لا مو مطلوب، هذا بعد الظهور. أكو فرق؟ ماكو فرق. عندما يظهر الإمام العبادة مطلوبة، نقول الآن مو مشكلة، ما يحتاج عبادة، نريد المعصوم حتى نعبد الله. البعض هكذا يقول، البعض ينفي السياسة وينفي كل شيء، يريد المعصوم. لا، نفس الشيء في زمن الإمام المطلوب الإيمان، الآن يجب أن نكون مؤمنين. في زمن الإمام المطلوب الصلاة والعبادة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والحجاب والالتزام، الآن أيضا نفس الشيء. في زمن الإمام يريد أن يملأ الأرض قسطا وعدلا، الآن يجب أن نبحث عن العدالة ونسعى للقسط والإصلاح، نفس الشيء. من غير المعقول، وهذه مهمة جدا حتى لبعض الأخوة المفكرين الكتاب يخطئون في العبارات، يقول العدالة اليوم غير مطلوب من عندنا شيء، نجلس بالبيوت والإمام من يجي. أبدا، الاستعداد هو أن يرانا الإمام، هل نحن مصلحون؟ هل نحن مقسطون؟ هل نحن في معسكر الحق؟ زمن الغيبة المطلوب كالمطلوب بعد ظهور الإمام. نعم أكو فوارق، بس الأصل نفسه. في زمن الإمام المطلوب التضحية وفتح العالم، أليس المطلوب اليوم أن ننشر الإصلاح أم لا؟ في زمن الظهور المطلوب نصرة المظلوم، اليوم ماذا؟ في زمن الغيبة أليس المطلوب نصرة المظلوم أم لا؟ أم يختل الأمر؟ كما أن في زمن علي بن أبي طالب، في زمن علي بن أبي طالب أيضا المطلوب نصرة المظلوم، كونا للظالم خصما وللمظلوم عونا، ماكو فرق. في زمن يحيى، في زمن زكريا، في زمن موسى، في زمن رسول الله، بعد الظهور قبل الظهور، الإصلاح واجب، نصرة المظلوم واجب، مقارعة الظالم واجب، نفس الشيء. البعض اليوم يخطئ في المفاهيم. في الواقع عملية التمحيص والاستعداد والنجاح لا بد أن تحدث قبل الظهور. يعني الآن في يومنا يوم الجمعة نعيش هذا اليوم، مطالبون بالاستعداد، مطالبون بالتمهيد. اینجا مرکز مقاومت هست.